الا كنتو اول مرة كتشاهدوا الفيديوهات ديالنا، ما تنساوش تضغطوا على زر الاشتراك وللتوصل بالجديد. كما شفنا اخوتي، يعني محمد المغودي ولا متفائل بالمنتخب المغربي. يعني كان شحال هذه كما يعني تابعنا وكنا حطينا واحد الفيديو ديالو، انه قال لك بان المنتخبات العربية الا دارت شي حاجة اقصى حد عندها قال لك هي انها تمشي يعني للربع، من الربع صافي سالت الحفلة المنتخبات العربية والافريقيه. ولكن الحمد لله دابا المهم راه دابا فرحان مع المنتخب المغربي، ولان دابا ولا متفائل محمد المغودي كما حنا ولينا متفائلين وتايقين في راسنا بزاف. ماشي غرور ولكن ثقة في النفس، ومزيانه الثقة في النفس، مطلوبه في كره القدم، مطلوبه في الرياضة كاملة على العموم، لان كون ما كناش تايقين في نفسنا، كون ما كانش وليد الركراكي تايق في راسو في الدراري اللي معاه، ما غاديش نوصلوا لهذا المستوى هذا، ما نوصلوش لنصف النهاية. وقال وليد الركراكي في مؤتمر الصحفي، قال لك ديروا النية، وقال لك ما تبقاوش هذيك الروح الانهزاميه تقولوا لا منتخب افريقي ولا عربي ما غاديش يوصل مزيان في كاس العالم. لا، ما تمشيوش حنا باش نشاركوا، هاد العقلية خاصها تتبدل. ما بقاوش حنا نمشيو نشاركوا ثلاثة د الماتشات نلعبوهم ونجيو بحالنا، لا، خاصك تلعب على الحظوظ ديالك. ما جابش الله ما عندك ما دير، المهم انك تامن بانك تقدر دير كاس العالم، وهذا الشيء هو اللي غاديين به دابا الحمد لله. وليد الركراكي والمنتخب ديالنا غاديين بهاد العقلية هادي، وما تيخافوا من حتى شي حاجة، لان كما قلت لكم شحال هادي عندهم في رجليهم. يعني الا جيتي تشوف اللعابه ديالنا راه تلقاهم من احسن اللعابه اللي كاينين في هذه المنتخبات اللي كاينه كاملة في كاس العالم. علاش تتشوفهم تيلعبوا في احسن الاندية اللي كاينين دابا في اوروبا، يعني في احسن الاندية تيلعبوا، وكل واحد في المركز ديالو النجم. يعني تجمعهم كان خاصهم مدرب، مشى الحمد لله خليلوزيتش تقريبا شهرين ولا ثلاثة قبل المونديال، واحسن حاجة دارت الجامعة هي هذيك انهم صيفطوا خليلوزيتش بحالو. كون بقى معنا خوتي كان غادي يحمقنا ولا غيطرق لنا شي عرق ولا شي حاجة. اللهم بعدا وليد الركراكي ما كانش مطلوب منه شي حاجة، لانه شهرين باش شد المنتخب، كان كما كان قال هو عفوا كما كان قال المغودي، كان قال لك بان المنتخب المغربي غيمشي يستعد كاس افريقيا، ولكن دابا الحمد لله استعدينا لكاس افريقيا، دابا حنا غاديين في كاس العالم وغنديوه ان شاء الله الا بقينا غادي بهذا الاداء هذا. خوتي العزاز، المهم سمحوا لي راه متحمس بزاف، راه ما عرفتش شنو نقول. المهم مبروك المنتخب المغربي، تنتمناو ان شاء الله نديو كاس العالم، علاش لا، ونكملوا الحلم ديالنا ويتحقق هذا الحلم ونفرحوا الشعب المغربي والشعوب العربية والافريقيه كاملة. نخليكم دابا نتلاقاو في فيديو جديد. السلام عليكم.